صني 14 ميازيا عام 2025 سلام كبرات تعزبتنا نساعة زي استدلوا زيناتات حيزنا قريبنا لنا وقدمنتك أندرستاتهم بريزيدنت يونيفرسيتي مقالة نبر بروفيسور كنديا قبرهوت عم مخاري منستر تمرت خوين تمازيزو يمن إتبقوان سدتنياتات بوز نبرتنا تاقرقلوت حكمنا نكبرن دوح بلا أبي سودان بمعسكرات سدتنياتات بستفت زممت قعتي هستات كلتم إتسابات تقتلهم أبي بريزيدنت أمريكا غابون بريس أوليغوي نغوما لعلي 900 دمت بمركب تعويتو أمريكا أبي يمن بزكايدة تمت قعت نفرت بوحدوش دش سبات تقتلهم 26 كم زوصل تحبيرو روسيا بيوكرين بزفت تمت قعتي باليستيك ميسايل بوحدو 34 سبات تقتلهم لعلي 110 دما قوسيلهم زبليهم زرزرهم يسعب بريزيدنت يونيفرسيتي مقالة نبر بروفيسور كنديا قبرهوت عم مخاري منستر تمرت خوين تمازيزو بريزيدنت يونيفرسيتي مقالة نبر بروفيسور كنديا قبرهوت لومي 14 ميازيا بدرجة مكتل منستر عم مخاري منستر تمرت خوين بقدماي منستر أبي أحمد كم استشومة منقصاوين مع كنازينا إتبقى قليزان كابي قنبوت كل تشحن 15 17 مسكرم كل تشحن عسران بريزيدنت يونيفرسيتي مقالة خوين زقلقلب بروفيسور كنديا كابتو أنت اندحر منقستي كاب مزنتو أليوم صنحي فلاد መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ዝቐረባ እዋን ብዝገብሮ ዘሎ መምዕራይ ካብ ሎሚ ጀሚሩ ኣብ ፅላት ትምህርቲ ከገልግል ሽሙ ኣሎ ፕሮፌሰር ክንደያ ኣብ መጋቢት 2023 ኣብ መንጎ ፌደራላዊ መንግስቲ ኢትዮጵያን ህወሓትን ዝተበፅሐ ስምምዕ ሰላም ፕሪቶርያ ስዒቡ ኣብ ዝቖመ ጊዜያዊ ክልላዊ ምምሕዳር ትግራይ ሓላፊ سكرتاريا كابينة منسترات محبرة والمعات بمخان زقل قليو ترقود ما دحر قجت أبز نبرنا حوية معرف كم تمرتيت عنان دحنتنا أبز أمسلو محبرة ويتقلطات مكتال زد قال لينيرو يغون نبر بشوعات تقمت عم تخلت تشحن 24 بدكتور دبروتين قبر ميكائيل زمراح واحد بروفيسور كنديا أتوكيتا تشورة دان كالوت العلوت حالفتنا بسممع سلام كابستا زرزر مسقاقر مع غفوتاي سلطانا من مد لدال تنقصا ايسان بمبال كاب جيزيو من محدار كم زقاليهم يفلاد جيزيو من محدار قم بروفيسور كنديا بتزنبر حلافنت بدوتات نمحوين محبراو تحت أرض داقم نمهنات نابز قبروز نبرو تعرتات أونتاو ترى خمسة بركتايو زقلت بروفيسور كنديا بمنيسر تمرت رخيبو بزلو حدش مزنتنا بعودة تمرتن محدران بزنبرو سفيح لمدن هاقراو لو تخمت أمنت تنبيرو للو يمن إتبقوان سدتنياتات تبوز نبرتنا تاقلوت حكمنا نكبرن دوح بلا መንግስት የመን ኣብ ደባት የመንን ስዑድ ዓረብን ኣብ መንጎ ስደተኛታት ንዝርአ ዘሎ ወሰኽ ዓመት በመጥቃስ ድሕሪ ደጊም ንስነዳት ዘይብሎም ኢትዮጵያውያን ስደተኛታት ኣገልግሎት ናጻ ሕክምናን ቀብርን ከም ዘህብ ከም ዘፍለጠት ቲክቫህ ኢትዮጵያ ሓቢሩ ብማሕበራዊ ሚድያ ብቋንቋ ትግርኛ ካብ ከተማ ኣልታቤት ዝተዘርግሐ ተንቀሳቓሲ ስእልን ድምፅን ኣብቲ ከባቢ ብካራ ብረትን ካልእ ኣፅዋርን ዝፍጸሙ መጥቃዕትታት እናወሰኹ ምምፅኦም የመልክት ቅድሚ ሕጂ ሰበስልጣን የመን ሰነዳት ንዘይብሎም ስደተኛታት ብናጻ ኣገልግሎታት ክንክን ጥዕናን ቀብርን هيبون من بارم زفلت كوينو حجيجن عمز تحوسو بأسن قتلتن إننا وسخة بممتو تهاجر بوليسي ألو تختكبر تدري خلا أتوصانا كابنت أفتي محبراوي ميديا سمعيتاوي ملاش سعيبلو من سياتي تبقى بفلاي دما تقارو حدا غنيا قعزو سدت كو قدزت حساسبور إتتاتون يوحزن لو أبي سودانا معسكرات سدتنياتات بستفت أمامت قعتي هستات كلتا مئة سبات تقاتلهم أب سودان بلعلي كلتا معسكرات تمزابلت بستفت أمامت قعتي هستات كلتا مئة سبات كم استقاتلو حبرات هاقراتن سباو تقالاتن حبيرهم ودب حبرات هاقرات حالتات قلطف دقفا بسمين دارفورا بزركبو معسكرات زمزمن أبو شغن ناي عليت مصنات قفعتات كم زفت أمكسيسو حالتات قلطف دقف نسافيح كفالات نايتي لعلي حموش مئة الشيح سدتنياتات زينبرلو معسكر زمزم كم زقاتلو تحبيرو عقل نايتي زورد عنوات قم سنكتي أبتو زباز تفترة مقرات إنترنتن مراخبتاتن أيتنات زلو أب معسكر زمزم بزركب هوسبيتال سباو حاجز زقابروز نبورد شعات سراحتنياتات عنا بتمت قعت 5 قتلو تقالات رديت حبيرهم ودب حبرات هاجرات تمت قعتي بزيافة للاي نسبيلاتن أبالات حكمنان علامهم زقابر منبارو قاليزو حالتات قلطوف دقفنة معسكر كابم مقوصار سراوي السودان ملؤ بملؤ حرا خمزة وصوز حبر مغلزي أو تيلو دحنات سبيلاتن أبالات حكمنان مرققات أبت خباب بزحز اللوم عطقات كم زوافر بمغلزكا نسدتنياتات علامهم زقابر نزقربو كسي نتيجة بنتعرو سراوي السودان نتم عقبيتات نصهات سبات كم وتهدرو معسكرات كم زتقامل لهم وغيسو سراوي السودان بوغنو حيلتات قلطوف دقف نزهبو ملسي بتر بمنصاق اتعطو جله زي تمطاطن حيل تطقيم نصهات سبات يقتل كم زلو كسيسو نتم عقبي ماكلات كم وتهدرو معسكرات كم زي تطقامل لهم بمرققاتون نتي بحيلتات قلطوف دقف زقربو كسي نتيجة
أب بريزيدنتاو مرجع غابون بريس أوليغي نغوما لعل 900 دمጽ بمركب تعويتو وتحضروا مرح غابون بريس أوليغي نغوما أب بريزيدنتاو مرجع هاجر لعل 900 دمጽ بمركب كمستعوته هبراويان معكنا زينا حبيران منستر وشطاو قدات هاجر بعسرت 3 ميازيا بزوزو مغلطي اب 2023 استخايد علوا منغستي زمرحن نغوما 9.300 دمጽ خمزرخب حبيرو قند مودادرتو ألان كلاود بيلي ابتنا 12 ميازيا مرجع 300 دمጽ ጥራይ ከም ዝረኸበ እቲ ናይ መጀመርታ ውጽኢት ይሕብር ن55 ዓመታት ዝጸንሐ ንግስነት ስድራ ቤት ቦንግ ኣብ ምዕቃብ ዓቢ ኣበርክቶ ዝገበረ ንጉማ ነቲ 8 ሕጽያት ዝተወዳደረሉ ምርጫ ክዕወተሉ ምዃኑ ብሰፊሑ ትጽቢት ተገይሩሉ ኣብቲ ናይ ምርጫ ዕለት ጋቦን ኣላን ክላድ ቢሊ ኣብ እዋን ቆጠራ ክህሉ ንዝኽእል ጸገማት ኣጠንቂቑ እኳ እንተነበረ ንጉማ ግን መስርሕ ምርጫ ግልጽ ምዃኑ ገሊጹ እዩ ልኡኽ ኣልጀዚራ ካብ ሊብ ሬቪል ኣብ ዝቐረበ ጸብጻብ ውጽኢት ናይቲ ምርጫ ዘይኮነ ዘገርም ዘሎ ድሮ ትኹረት ዘድልዮ ቀጻሊ ብድሆታት ናይቲ ዝመጽእ ዘሎ ፕሬዚደንት እዩ ክብል ገሊጹ ንጉማ ንሓሙሽተ ዓሰርታት ዓመታት ኣብ ትሕቲ ንግስነት መግዛእሲ ስድራ ቤት ቦንጎ ዝነበረት ሃገር እዩ ዝቕበል ዘሎ أمريكا بيمن بزكايدة مدقعة نفرتي بوحد 6 تقتلهم 26 كم زغسلو تحبيرو أمريكا بصنع رأس كتما يمن نبع 14 ميازيا بزوجة حليت بزفت سمت مدقعة نفرتي 6 كم زموتن 26 كالوت كم زغسلون حوتي كليتو من قصقاص حوتي بوغانو MQ 9 زعينة درون أمريكا ب10 3 ميازيا مشت وقع 5 دقائق حبيرو أتدرون بسميناوي معراب تهاجر بقيح بحري دوب سعود عرب بزركب من محدار حاجة توقع كم زود قدمه أفليتو بحادش ملكع بتزاز ترامب مدقعتي قبل علي حوتي كايد كابز جمر كساب حجي العلي 227 كم استقتلوا منستر عنا حوتي لومي أبزوت أبصاب كليتو وتهدراوي أفنيا حوتي جنرال يحيى ساري حيل تاتو أوش تكلتا سامنتات رابعة نفاري توقعهم كم زودو كليتو أزي كم جيلون كله يمناوي عطق من قصقاص حوتي بعسرت 3 ميازيا 2025 مشت ناب إسرائيل باليستيك مسائل كم زون جفن ناب يروساليم تل أفيفن كالك كبابتات تهاجرن سايرن كم زنك أساساً مربب حبريتا نيوس أيزيد حبيرا سراويت إسرائيل نتمسائل بعوت كم زعجته قليزو يخون بارتي مسائل أبطقا كيبرون أبزركب كفت ميدا 5 دقائق لات بعسرت حدا ميازيا حيل أير إسرائيل كاب حوتي نستون جفا سب ألبو نفرتين حنتين واقعي كودغان كلو أتا خلقيت قلنا بدوبات إسرائيل كتأتو كم زي كالت مقلاتو زوزكاريو كينات أنت أرحماس أبقى أزاب عسرت شمون تمقابيت بحدش ملكع كابز جمر اندحر حوتي بو حدود درزن زخون باليستيك ميسايل ناب إسرائيل توكيسلو روسيا بيوكرين بزفتزمت مدقعتي باليستيك ميسايل بوحدو 34 سبات تقتلهم لعلي 210 دم قتلهم روسيا بعسرت 3 ميازيا بكتما سومينا يوكرين زفتزمت مدقعتي باليستيك ميسايل بعل هوسانا كخبرو قبل على استأكبوا سبات بمعلاب بوحدو 34 سبات كم استقتلهم لعلي 210 سبات كم زقسلون سبسلطان غليزهم كلت خابتهم زموتن 15 كابتهم زقسلون هصانات مخانو ማገልግሎት ህጹጽ ረድኤት መንግስት ዩክሬን ገሊጹ ፕሬዚደንት ዩክሬን ዘለንስኪ ጻዕርታት ምድሓን ይቕጽል ከም ዘሎ ብምግላጽ በቲ ድርብ መጥቃዕቲ ሚሳይል 10ታት ከም ዝሞቱ ኣረጋጊጹ ዘለንስኪ ነቲ መጥቃዕቲ ኣህጉራዊ ግብረ መልሲ ክውሃቦ ብምሕታት ዘተ ንባሊስቲክ ሚሳይላትን ናይ ኣየር ቦምባታትን ደው ከብል ኣይተረኣየን ሕጂ ዘድሊ ንግብረ ሽበራዊ ኣተሓሳስባ ሩስያ ዕላዊ ምግባር ኢሉ ኣብ ካልእ ቦታታት ዩክሬን ሩስያ ብልዕሊ ከተማ ኬርሰን ብዝፈጸመቶ ደብዳብ ጓል 62 ዓመታት ደኸም ዝተቐትለት ኣመሓዳሪ ዞባ ኣሌክሳንደር ፕሮኩዲን ብ13 ሚያዝያ ገሊጹ ኣብ ከተማ ካርኪቭ ኣብ ዝተኻየደ መጥቃዕቲ ድማ ሓንቲ መዋእለ ህጻናት ከም ዝሃረመን ኣብቲ ህንጻ ዕንወት ከም ዘውረደን ኣመሓዳርቲ ከተማ ኢሆር ትሮኮቭ ሓቢሩ ፕሬዚደንት ፈረንሳይ ኢማኑኤል ማክሮን ዝርከቦም መራሕቲ ዓለም ነቲ ብሩስያ ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ኮኒኖም ኣለዉ ክቡራት ተዓዘብትና ዜናታትና ኣብዚ ዛዜምና ስለምክታልኩም ኣዚና ነመስግን ሰላም ወሰናይ ንምነ